السلام عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك كلشي بخير وعلى خير؟ اش كتعاودوا؟ ياك احوالكم بخير؟ عندكم شي شتا شي برد؟ ايوا اليوم جبت لكم واحد الوصفة زوينة ديال الشريحة كرموس الكرم، هو كارم. حنا كنقولوا ليه كرموس ديال الكرم، وكيكرموه وكل واحد باش كيعرفو. هي كنقولها الشريحة ديال الشريط، هي حيت كيديروها في هاد القنينبه كيتسمى الشريط. ايوا غادي جبت كيلو وغادي نشارك معكم النص، حيت هو الا درتوه كامل غادي يخسر. غادي ندير النص والنص الاخر حتى ان شاء الله المرة اخرى ونعاود زاده نصاوبو ليا. انا وريتكم هاد الطريقة وصافي. راه زوين زوين زوين، بحال هكا اللي كيضرو عظامو كيحس بالملل. مخير زوين للصحة ومفيد. ها هما ملي كتجيبوه كتشدوه كتغسلوه، حيت كتكون الترابه وكيكون بعض الخطرات حاطينوها فوق فالباب، فالباكيه ديالو محطوطة عند موالي الحوانت، كيتحل الباب ويدخل الغبرة. كنجيبو كننظفو مزيان، كنغسلو وراه رطب زوين تاع اللي ما عنده دراس. زوين. كنعمر عليه بالماء مزيان، بحال هكا باش ما كنقرب لكم كنوريكم. تفركوه بحال هكا على يديكم باش تحيد ديك التراب ويحيد ديك الغبرة ويحيد داكشي كامل اللي فيه. هكا دروكا كنديرو في الشبكة وكنبقى نشلو. راه خليت واحد 2 دقائق بحال هكا وتخلوه وسط الماء، يعني دوزو غسلوه وفركوه مزيان صافي. خلوه يتسكتر حتى ينشف شوية. وضروري تحلوه وتقلبوه، شتو راه زوين. كناكلوه هو زوين وسخون. تديروا فيه الثومه وزيت العود وتعطوه للدراري في وقيت البرد، في هذا الجو دروكا اللي كاين تبارك الله، الجو راه مقلوب كاين البرد. ايوا وهذاك السمسم الجنجلان كنشدو. جبت هاد القرعة غسلتها مزيان ونشفوها، ما تخلوش فيها الماء باش ما يخسر لكم المكونات. وجبت واحد الموس وطبسيل وغادي نبدا نحل هذيك. كنحيدو داك العظيم اللي كيكون باش ما يبرزطكم ملي تعودوا تاكلوها. شتي كنحلها ما كيبان لياش اللي شتوها خاسرة ولا شتوها فيها شي حاجة كحلة ولا شي هذا، حيدوها. بحال هكا كنمشي كنبقى كنحلو. قلت لكم راه زوين زوين. تديروه تحلوها بحال هكا وديروا فيها الثومه وتحطوه في شي قرعه حتى تعمر ديك القرعة، وخووا عليها زيت العود وخلوا ديك الثومه طيب وسط منها. الثومه نقوها حيدوا لها ديك القشرة ديالها ولوحوها وسط الزيت. وعودوا منين تاخذ شي شهر ولا 20 يوم وهي مظلمة، ديروها تفور تحت البلاكارات وخلوها اللي حطيت هذاك. وعودوا عطوها للوليدات اللي جاتهم الكحبه، عودوا عطوها ليهم يشربوها، وشربوها الكبار والصغار. راه دغيا تبارك الله كتحيد ديك الكحبه، راه زوينة. دروكا راه غادية كنديرها كلها حتى كنساليها. هنا كنجيب هذاك. الجنجلان والسمسم، وكندوزو بحال هكا من شي مقلة. سخنوا المقله ولا الفران يسخن وطفوا عليه وديروه في اللاطه، حركوه دوه جيبوه وخوه، كيجي زوين، كيجي كيتغزز وزوين. هو لا عاد عندك لا الجنجلان ولا الشريحة كيحاربوا. هذه كبيرة، القنينه كبيرة، جبت هاد الاخرى، جبت هاد الصغيرة باش تجيني مدكوكه، ما يبقاش داك الفراغ باش ما يدوز ليها لا برد لا والو. كنحطوها غير تحت ال potager وكناكلو، خلوها مرقده يومين. كنديرو فيها بحال هكا وكنسدو باش ما تخرج لينا هكا، وكنحطو وسط القريعه. حتى القريعه شوفوا شي قرعه اللي واسع عليها الفم دخل ليها لي ديالكم. صافي راه في البلاصة غادي هذاك. والله وقلت هاد الوصفة ما نخبيهاش على خواتاتي، كنصاوبها معاهم وراه زوينة بالنسبة لحنا العيالات. حنا العيالات راه كنحتاجوها بزاف، كنعود عندنا نقص في فيتامين دي، كيكون عندنا نقص. ودركا مسحت ال potager، محيد دوك العظيمات وها القرعة. دركا غادي نجيب الزيت ملي كنعمرها مزيان، وكندكا غنجيب زيت العود الحرة، تكونوا عارفينها حره ما مخلطه، وكنعمرو بها. كتعمرو حتى يتغطى لينا المكونات اللي درنا. صافي كنخلوهم بحال هكا، كنخلوها لمدة تاع يومين وهي مرقده، وكنبداو ناكلو منها. الفرشيطه ديما الا بتهزوا بالفرشيطه خاصكم تنشفوها من الماء، ما تدخلوش الماء القنينه ديال ولا القرعة ديال الشريحة. كنهزو بحال هكاك، بتهزو وحده ولا جوج، المهم الفرشيطه هي باش تهزو مع رطبه راه دغيا صافي. انا نخليها ترقد هي الاولى اللي نعود ناكل منها. منين تسالي ليا هذه من نعاود الاخرى. دوموا هذه بحال شهرين ان شاء الله، وبتكونوا لاباس عليكم في الصحة ديالكم، ما يضركم لا الظهر ديالكم ولا الركيبات ولا المفاصل ديال اليدين. وما تنساونيش اخوتي واحد like واشتراك، وركوا ليا على الجرس باش يلحقكم كل جديد. وراكم كتنساوني من ال like وكتنساوني من الاشتراك. الله يجازيكم بخير والله يحفظكم. وكاع الناس اللي كتدخل وكتفرجوا تفرجوا ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر، وراه غادي نعاود نعطيكم الحاجة اللي كنديرها لراسي. وبسلامه عليكم، وما تنساونيش من like واشتراك. بسلامه.